مرحبا بكم مع حكيمة بالعاصمة. راني حنحضر معكم شربة فريك. انا هنا وجدت يعني شوية تاع الدوش وشوية تاع الشحمه لازم تكون، والغلمي، وكما تعرفوا يعني الشربه لازم تكون بالغلمي. وحطيت يعني حبه بصل قطعتها بهذا الشكل يعني تكون كبيرة، والحشيش مقطفه والنعناع لازم يكون، والكرافس والحميصه، وعندي طوماطيش يعني استعملت 5 وخليت هذيك الزريعه ونحيت يعني القشرة، ودرت 2 مغارف تاع طوماطيش تاع البايط يعني درتهم في الماء وشوية سكر. وبالنسبة للتوابل نسحقوا القزبر وشوية راس حانوت وفلفل الكحل والعكري حار والعكري شوية حلو، وهذيك الحبة تاع الحار لازم تكون. وبالنسبة للفريك تاعنا انا يعني غسلته مليح وخليته في الماء باش يزيد يتنقى مليح، ونسحقوا يعني 3 مغارف تاع الزيت، تقدروا يعني تعوضوا غير 2 مغارف على خاطر راني حنستعملوا الشحم تاع الغلمي يعطي لي دام. ونبداو دوك على بركة الله. بسم الله. نسبقوا نحطوا هذاك البصل هو الاولاني، ونزيد انا تاني يعني ندير هذوك 3 مغارف تاع الزيت. بسم الله. الغرفة الاولى، الثانية، الثالثة، ونحطوا هذاك البصل يتقلى ونعاودوا نولوا ان شاء الله. البصل رانا نقلو فيه، نزيدو نديرو هذاك اللحم مع داك الدجاج وهذيك الشحمه، وخلو كلش يتقلى على نار هادية. كلش يتقلى، نديرو هذاك الحار وهذاك العكري وهذيك حبه تاع فلفل، ونديرو القزبر، ونحركو التوابل تاعنا مليح، ونخلوهم غير على نار هادية. خليت كلش كيما راكم تشوفوا. دوك راني رايحة ندير الطوماطيش، وراني رايحة ندير هذيك الطوماطيش اللي رحيتها. القصب مانيش حنحيهم تاع حشيش مقطفه، راني نستعمل شوية منهم على خاطرش راهم طريين مع الشتاء. طوماطيش راني حنستعمل غير شوية وشوية نخلي لهم بعد. هنا راني استعملت الكرافس مع الحشيش مقطفه، ونخلو الطبق تاعنا يزيد يتجمر باش يعني نمرقو عليه. انا الفريك تاعي راني غسلته، ونقول لكم استعملت 7 مغارف تاع الفريك، وانا الحميصه ما حبيتش نديرها على خاطر مغليه، واني حنمرق وندير الفريك. حنا كلش تقلى، دوك نمرق حتى اليدين باش ندير الفريك تاعي. بسم الله. راني حندير الفريك ونحركو عليه مليح ونخلوه غير على نار هادية. انا راني حنكمل هذيك الطوماطيش اللي خليتها، وخلو الفريك تاعنا تاني يزيد يطيب غير على نار هادية. حنا خلاص الشوربة نحي هذيك يعني الشحمه مع داك الكرافس، ما خلوهش في الشوربة تاعنا، نحوها ونزيدوا لها هذيك الرشه تاع حشيش مقطفه، وندوقوها على الملح ولا ماشي مسوسه. ونوريكم يعني هاد الشوربة راهي حاضره، ونوريها لكم حاضره معكم في صحن التقديم ان شاء الله. هاي الشوربة فريك اللي حضرتها معكم، نقول لكم جات تشهي، وزدنا لها رشه تاع حشيش مقطفه ورافقناها بالقارص. ونقول لكم هاد الشوربة ان شاء الله تحضروها في شهر رمضان، حنا رانا مقبلين على شهر رمضان الكريم، ان شاء الله توجدوها العائلة تاعكم بطريقتي، وان شاء الله ديروها وتنجحوا فيها. وحبيت يعني نوريها لكم كيفاش جاتني، نقول لكم جاتني ما شاء الله وثقيله، والفريك كاين ناس بزاف اللي يحبوا، وان شاء الله ديروها وتاكلوها بالصحة. وما تنساونيش خواتاتي بالاشتراك، انا عمري نقول لكم يعني على قناتي، ان شاء الله تشاركوني في قناتي باش تصيبوا وصفات في هذا شهر رمضان، وان شاء الله ولا درتوها تاكلوها بالصحة وفي امان الله.